سلام حبيباتي، سلام عميراتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل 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 ملاح. ازولا ثقشيشين مكي تسيلين، ان شاء الله la vidéo كاع كنتي داف بخير وعلى خير. مرحبا بكم la chaîne، مرحبا جديدين، مرحبا قديمين، مرحبا بكم حبيباتي عميراتي عندي في القناة. مرحبا ب les abonnés تاعي، نحبكم بزاف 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 ونموت عليكم. اللي راح يشوف la vidéo تاعي لاول مرة، فضلا وليس امرا ديروا لي abonner، اشتركوا في القناة ورفعوا الجرس باش ان شاء الله كل ما نحط لكم فيديو جديدة توصل لكم. وقبل ما تبداو الفيديو حبيت نذكركم باللي راح نبدل الاسم تاع قناتي اللي هو روتينات قبائليه في الريف، وان شاء الله راح يرجع يوميات ثيزيري القبائليه. ما على باليش est-ce que نكمل في بلجيكا ولا لا لا. المهم الا شفتوا قناة جديدة بهذا الاسم عرفوا باللي هذه هي انايا. كيف تشوفها مقرقر À cause de grenouille. Pas vrai, c'est très bon. هاي غار يدك الخضا غار. Je te jure. Tu m'as gâché ياكل ماكلة ياكل. يا لا تشيرس بالعا. نغيما مقرقرة تشغى مقرقر. شوفي البنات كي خلي كي تجرانا. يا غار يدك الخضا غار. C'est rien. Coucou. Quelque chose, c'est pas quelque chose. C'est un mélange d'un poisson et d'un autre chose. Ah, autre... La grenouille. Mélange d'un poisson et d'une crevette. Ouais, crevette. مسخر كان. جرانا. C'est trop bon, c'est trop bon. Là, c'est... حق ربي العظيم تكوبي ذي لابيتي. Non, arrête. وكما شفتوا يا حبيباتي في العنوان قلت لكم اليوم مرت عمي وولادها عرضوني باش نتعشاو برا، على خاطر راني عندهم عرضوني باش نتعشاو ان شاء الله ensemble. واحد داوني لواحد restaurant يدي العقل فيه كل خير الله يبارك. تعشنا وانا اللي خيرت، قلت لهم نحب ناكل بزاف عند les Chinois، دوكا ما تقولوليش حرام وحلال، تدخلوا لي في الحلال والحرام. على بالي يا حبيباتي بلي كاين اكلات حلال كما كاين ماكولات حرام. Donc انايا ما كليتش حاجة ما فيها حاشاكم الحلوف ولا ما كليتهاش، non mais كليت حاجة tout ce qui est poisson normalement les crevettes وكامل حلال. المهم يا حبيباتي شاركت معكم كلش، تعرفوني ولا غير نحبكم، نحب ادق تفاصيل نديرها نشاركها معكم. تقشيشينا كيف ولا بني كنت دساقي تعرضيت نطوط عميد ولا ويس عرضني restaurant chinois، يعني كيك شوازين ال chinois parce que حمل غطس à volonté كاع تشد شو كي جا في ساعة تصن ال choix. Donc كنت جا la vidéo زمير غير كلش ايه parce que ادم دمك سمي بلي واقو سعاره مادوينا يسعى je pense مثلا واقي ذا غني سعى la viande mais غادا شوت Oh, ça c'est du poulet je pense. خميد خميد يوسنا البنات tellement الله يبارك buffet à volonté كاين كلش، ما على باليش واش ناكل واش نخلي، والله ما على بالي واش ناكل واش نخلي. بنات الله يبارك كاين كلش، ما على باليش واش ناكل واش نخلي، والله ما على بالي. شوفوا في قشيشين تاع الله يبارك كاين ما buffet à volonté، ما لا تروح هكا ال restaurant كسعن à volonté هاد الحصله غدا شاف كي نجي هكذا dans un restaurant لي فيه buffet à volonté نحصل واش ناكل، والله ما على بالي. راح نرفد كلش، j'espère نقدر ناكلهم. شوفوا الله يبارك كلش، بصح روحي انت وكولي. انا يا حبيباتي شوفوا جبت كلش من كل حاجة رفدت. انا كي نروح buffet à volonté تقولوا jamais كليت، سبحان الله نكون جيعانه هذاك النهار نقعد من صباح العشية ما ناكل والو باش نجوع، ومن بعد كي نجوع نرفد من نرفد من نرفد من نلقى روحي ما كليت حتى حاجة. شفتوا هاد الطبلة انا كامل اللي جبتها، انا اللي عمرت كامل، à la fin ما كليت والو. في قشيشين ما نروح غير buffet à volonté ادد ما كلش tellement ديال غلوزه غلوزه، ومن بعد تجي غاس نكلش في الطابله. على بالي بلي والله غير بذرت بزاف. وانا يا حبيباتي تمام انا جبت من كلش، هما كلاو كملوا وانا مازال ما بديتش حتى حاجة، ما بديتش الماكلة parce que عجبني هذا les nouilles هذو عجبوني grave تمام عجبوني. بقيت ناكل في سباغيتي هذا كل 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 سبق بسباغيتي، تقولوا jamais كليت سباغيتي و jamais كليت les frites. Normalement قبل ما نروحو وصانا وليد عمي قال لي ما ترفدوش les frites، les frites كاينين في الدار، كل حاجة ما كانش في الدار. انايا رفدت les frites بديت ناكل في les frites، تقولوا عمري ما كليت les frites، كليت les frites وكليت هذاك سباغيتي حتى خلاص قهمت ما قدرت نزيد ناكل حتى حاجة واحدة اخرى. ومن بعد هما هنايا زادوا يروحوا يجيبوا des autres plats، انا لقيت روحي مازال même pas ما كملتش سباغيتي تاعي. باتشيني كنت هتفيلمي حياج راه le plat مش فاهم. Non, c'est un pain. دميتي داك انويت شنو كاين مش ترويغ. Ça y est, vous avez plus faim? Si. Oui. Non, mais tu manges pas? Si. سي صباح تقار اللوزة غلوزة بخار تولاني وضو قاتشاش. Ah oui, elle a fait le tour. Blanquette de veau. Blanquette de veau. شقشريت شقشريت. Blanquette de veau. Pas de calme. ساعة شغل. خويا البنات مرت عمي c'est normal زعما مخ الله يبارك. اش وينا؟ وسمين غالا ثورة جوز صفر شطح زاد خن سمين غالا يوغ الحال تشيخ سباغيتي يا المرويخ ستوني بلعبها تشيخ سباغيتي نو يعجبني بنين بنين سباغيتي c'est pour ça. بنات tellement دخت بديت كليت سباغيتي كليت ليه سباغيتي les nouilles يا ربي سقرا سباغيتي. بنات tellement دخت بديت ب les nouilles كليت les nouilles كليتهم حتى خلاص حتى ما قدرتش نتحرك ما قدرت نزيد حتى حاجة واحدة اخرى، كرشي راح تطرطق. تخشيشين تاع بوتو ستارباك الحمد لله. قعدنا هنايا، جينا تعشينا في هذا restaurant تاع les Chinois، قعدنا presque حنا الاخرين tellement قعدنا نقصرو سينا روحتينا تقشيشين نسد نتساقد على restaurant chinois نقوم نتقصر tellement نتقصر نتسمان غدايا. انا والله ماني قادرة نتحرك البنات، والله العظيم ما قدرت ناكل، حاشاكم رجعت كلش كي كليت هذيك la cuisse تاع الجرانه. J'ai pas fait attention كي الاخرين قلت لكم وليد عمتي وليد عمي plutôt. دركا ما نقدرش نزيد، ما نقدرش نزيد، راح ناكل directement les fruits وال dessert. C'est même pas une fourchette. خلاص ايوا كيش اسخمه باين غرويق صحتك. Allez manger. OK. تاع بوتي وفيد غوتيغ ولا تشرب dessert في مالي كلشي غلط. Éteint. Vite, vite, là-bas c'est allumé, vite. Donc Donc voilà حبيباتي، هكذا كانت la soirée تاعنا، كملناها برا كامل، يعني تعشينا ومن بعد قصرنا très très bien حتى الليل، حنا غلقنا restaurant. بصح حبيباتي، دوك هنايا s'il vous plaît ما تدخلوليش في الحرام وما حرام، تبداو كامل. كاين هذوك اللي يقولوا لك les Chinois ماشي حرام، كل واحد يعني ياكل واش يحب. المهم هنا البنات نفهمكم برك، اللي على بالي بلي كامل تعرفوا واش معناتها restaurant à volonté، بصح اللي ما يعرفوش كاين، الله غالب. انا وحده قبل ما نجي لهنايا la Belgique ما كنت نعرف، نسمع ب à volonté tellement في بلادنا ما كانش، donc حتى وصلت لهنا باش تعلمت. البنات، à volonté معناتها يعني تخلصي un prix، زعما تخلصي، نقولوا راكي في الجزائر تخلصي 100,000 تاكلي واش حبيتي، كاين كلش، رفدي واش حبيتي، المهم ما تديش معاك. هنايا زعما هنايا تخلصي زعما 15 اورو ولا 20 اورو تاكلي واش حبيتي، يعني تطيبي، كاين تقدري تاكلي اللي طايبين، تقدري انت تجيبي اللحم تطيبيه، كاين كلش، وتخلصي prix واحد par personne، يعني كل واحد فيكم زعما يخلص 100,000 ولا 200,000، الشرط ياكل كلش، ما يديش معاه للدار، ما تديش، interdit. هذا هو à volonté، هذا هو. فهمتكم برك، on sait jamais، parce que انا وحده راني نقول لكم ما نكذبش، كنت نعرف هكذا à volonté ماهوش معناتها، بصح tellement ما عندناش في الجزائر هكذا. La première fois كليتو في داري، كليتو في la Belgique مع راجلي، داني ل restaurant هكذا، c'est pour ça فهمتكم. هذا ما كان، on sait jamais تبداو تقولوا لي راكي تزوخي علينا، تزوخي تزوخي، والله ما نزوخي حبيباتي. ما كامش.